هنا بدات الحكاية. راس عامر، طريق واقف والقلب باغي يتحرر. ماشي ساهل ولكن واقف. كبرت في الزنقة كتعلمك كيفاش تبقى قوي، كطيح وكتوقف وكتقاوم باش توصل شي شوي. صحاب اليوم ماشي بحال البارح كيعطيوك الظهر، وانا كنبني راسي بوحدي ماشي محتاج القار. عندي حلم كيبغي يطير وانا كنجري موراه، كل نهار كنقول غادي نكون احسن من البارح. راه الزمن كيدور والناس كتبدل الوجوه، وانا كنصاوب الصوت ديالي باش يوصل كل ذن وتفكروه. ماشي ساهل تبقى واقف وسط العجاج، ماشي ساهل تعيش وقلبك ماشي زعاج، ماشي ساهل تبقى طيب وسط الذئاب، ولكن اللي ما ماتش داخلي غادي يطلع للغاب. ماشي ساهل تبقى واقف وسط العجاج، ماشي ساهل تعيش وقلبك ماشي زعاج، ماشي ساهل تبقى طيب وسط الذئاب، ولكن اللي ما ماتش داخلي غادي يطلع للغياب. كتجينا ايام كنقول نحبس ولكن كنرجع نقاتل، حيت الطريق اللي فيها الضوء كتبدا من درب قاتل. ماشي غايب ماشي دايم غير قاني مفهم، كنكتب على حياتي والناس كتحس بكلام مهم. العقل عامر خطط والروح بغات ترتاح، ولكن ماشي دابا عندي طريق خاصها نجاح. ولا طحت نهار غادي نوقف نهار تاني، حيت الراجل ماشي اللي ما يطيحش، الراجل اللي كيوقف فاني. ماشي ساهل تبقى واقف وسط العجاج، ماشي ساهل تعيش وقلبك ماشي زعاج، ماشي ساهل تبقى طيب وسط الذئاب، ولكن اللي ما ماتش داخلي غادي يطلع للغياب. ماشي ساهل تبقى واقف وسط العجاج، ماشي ساهل تعيش وقلبك ماشي زعاج، ماشي ساهل تبقى طيب وسط الذئاب، ولكن اللي ما ماتش داخلي غادي يطلع للغياب. غادي نكمل بلا صوت في البال يشدني، غادي نطلع راسي والقدر هو اللي ردني. ماشي ساهل ولكن نقدر، وهاد الصوت غادي يبقى يهدر.